السلام عليكم. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب كده دايما في خير وسعادة. كل عام وحضراتكم طيبين بمناسبة العام الدراسي الجديد. ربنا يجعله عام سعيد علينا جميعا يا رب. قبل ما أبدأ معاكم أحب أشكر كل حبايبي الجداد اللي شرفوني في القناة. بالنسبة بقى لوصفة الكيك الجميلة اللي قدام حضراتكم دي، كيك الشوكولاتة محشي وغرقان بالشوكولاتة. الشوكولاتة جميلة جدا. طبعا منشطة كده ومغذية. بتقدميها بقى لأطفالك كده الصبح. جميلة جدا، المكونات بسيطة وفي منتهى السهولة. شايفين الجمال؟ قد إيه هشة وطرية وناعمة جدا. إن شاء الله تجربوها وتنول رضاكم. يلا كده نبتدي ونشوفوا الطريقة إزاي. بسم الله الرحمن الرحيم. في طبق بقى وهنزل فيه ببيضتين بدرجة حرارة المطبخ. بعد كده هنزل بالفانيليا. وهنزل كمان بمعلقة من الخل. ممكن تستبدلي الخل بعصير ليمونة. هضرب بقى البيض لحد ما يتجانس مع بعضه كده ويبقى هش بالشكل اللي قدام حضراتكم ده. بعد كده هنزل بنص كوباية من الزيت، والزيت تكون جودته كويسة، ومعيار الكوباية دي نفس معيار مج الشاي العادي. بعد كده معايا كوباية إلا ربع من السكر، هنزل بيها تدريجيا علشان السكر بيهبط البيض، فانزلي بالسكر تدريجيا حبة حبة كده. بعد كده بقى معايا هنا نص كوباية من الحليب الدافي، هنزل بيها تدريجيا مع الاستمرار في الضرب. بعد كده بقى معايا المواد الجافة. معايا هنا كوباية وربع من الدقيق، على معلقة هرمية من الكاكاو، على معلقة من النشا، على باكو بودر، ورشه من الملح. انا نخلق الدقيق قبل كده، بنخل الدقيق الاول وبعدين باخد عبار الكيك من الدقيق. لازم تنخلي الدقيق الاول وبعدين تاخدي معيار الدقيق. هبدأ بقى انخل المواد كلها مع بعضها بالشكل ده. يعني هاخد حبة حبة كده مع الاستمرار في الضرب. تاخدي حبة وبعدين تضربي، تاخدي حبة وبعدين تضربي. ضرب خفيف كده، يعني ما تكتريش ضرب علشان الكيك ما تطلعش ناشفة منك الآخر. هبدأ أكمل بنفس الشكل كده. باخد أنزل بحبة من الدقيق وأضرب ضربة خفيفة كده، أنزل بحبة من الدقيق وأضرب ضربة خفيفة كده. بعد طبعا ما خلصت الكمية كلها، بلم الجوانب كده بالسباتيلا واضرب ضربة خفيفة تاني كده. طبعا بقلب هنا علشان خاطر لو فيه اي دقيق متراكم تحت ولا حاجة، اتأكد ان كله انضرب مع بعض. وبعد كده بقى معايا هنا شوكولاتة انا مسكتها كسرتها ونزلت بيها على خليط الكيك بالشكل ده. لو عندك شوكولات شيبس ممكن تستبدلي دي بدي، يعني المتواجد عندك استخدميه. جبت بقى الصينية ودهنتها مادة دهنية زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد كده بقى هنزل بخليط الكيك بالشكل ده بخلة بقى، ورايحة اقلب الصينية كده علشان لو فيه اي مسام واسعة بضيعها كده والكيك تطلع ناعمة وجميلة. في الوقت ده بقى انا جبت صينية ألمونيا تانية، حطيت عليها الصينية دي علشان ادخلها الفرن. في الوقت ده انا مسخنة الفرن على درجة حرارة 170، دخلتها في حدود 35 دقيقة او على حسب درجة حرارة فرنك بتطلع معاكي بالجمال ده. بعد كده بقى سبتها في حدود 10 دقايق كده لحد ما هدت. بعد كده بقى قلبتها في طبق التقديم بالشكل اللي قدام حضراتكم ده. شايفين بقى الجمال؟ قد ايه هشة وطرية وريحتها في منتهى الجمال. طبعا بتقدميها بقى مع كوباية شاي، شاي بحليب، كوباية حليب. لذيذة ومغذية ومنشطة للأولاد. كمان كده شكلها مبهج ولذيذ جدا. حبايبي يا رب كده أكون فدتكم بمعلومة. ولو وصلتم لحد هنا ما تنسوش اللايك، وسلام عليكم.